بالله اللي يقولوا ما فماش فلوس، الجامعة ما عندهاش فلوس، نحب نفهم. أنا نحب نفهم. توا أنت على أي أساس تقول الجامعة ما عندهمش فلوس؟ على أي أساس؟ تخدم معاهم، مسؤول، قريب منهم، مدرب في مكتب الجامعة، وزير. شكونك أنت باش تجي تقول راهم ما عندهمش فلوس باش يجيبوا مدرب أجنبي؟ نحب نفهم. انت كانسان ربك تخمم بالطريقه هذه. اي نعم، دير ربك اول حاجه، هذه اول حاجه. ثاني حاجه، انت تحب تكون قواد او هزاز قفه او ما نعرفش انا. فهمني وش هو الصفه تاعك باش نعرف كيفاش نوجه لك الكلام. ايش دخل ربك انت في المواضيع هذه؟ عندهم الفلوس ولا ما عندهمش؟ باش تمشي تطلب لهم، انت تمشي تساسي قدام الجوامع عليهم، ولا وش دخلك انت في الامور هذه؟ ما عندهمش فلوس، لو ما عندناش فلوس وما عندناش امكانيات. دخل ربك انت في الموضوع هذه، عندك ولا ما عندك؟ شكون قال لك انت عندهم ولا ما عندهم؟ انت شكون قال لك عندهم ولا ما عندهم؟ ها؟ تعرف الشهر قداش يصرفوا؟ يصرفوا 400 مليون، حوالي 400 مليون الجامعه يصرفوا فيها في الشهر. يجي تحل انت في رب فمك، تحل في رب البخره تاع ديال ربك، وتجي تحل في فمك وتجي تتكلم وتقول عندهم ولا ما عندهمش. تتقود هكاك، قود هكاك باطل، تقود هكاك بلاش يا الزبي. كيما هذاك اللي كيما يقولوا فيها يعيط في السوق يقول لهم فماش طحان بالفلوس. جاء واحد قال له انا طحان بلاش. انت طحان بلاش انت. ناد دير ربك ورب الخليقه تاع دير رب اماتكم. ناد دير ربكم. هذه حاجه. ثاني حاجه، المشكله متاع المنتخب التونسي، عارفينها ولا ما كنتمش عارفينها؟ ها؟ راني قاعد نوجه في كلامي للناس اللي ما يعرفوهاش، بالاخص جماعه قيس سعيد. قال لك انتم معارضين وانتم ضد قيس سعيد وانتم مش عارف واش. ضد قيس سعيد، المخلص، القائد، المفدى، الميبون. قيس سعيد الميبون. تعرفوا انه الجامعة من عهد كيروش كانوا حابين يجيبوا مدرب اجنبي؟ هم؟ تعرفوا انه الجامعة اللي انتم كلكم ظلمتوا الجامعة، كلكم ظلمتوها الجامعة، وكلكم ظلمتوا سامي الطرابلسي. تعرفوا علاش ظلمتوا سامي الطرابلسي؟ مش ظلمتوه سامي الطرابلسي على خاطره ما نجحش او غلط، لا. ظلمتوا سامي الطرابلسي على خاطر هو شخص تحط في هذيك البلاصة. سامي الطرابلسي تحط في هذيك البلاصة، فرضت عليه هذيك البلاصة. قالوا له اجا اقعد هنا، اجا انت اخدم هنا، بتوجيهات سياسية. هذا الميبول اللي اسمه قيس سعيد، اللي تقولوا انتم راكم معارضين وانتم ضد قيس سعيد، وتقولوا راه قيس سعيد ما يتدخلش. قلنا لكم ألف مرة قيس سعيد راه يتدخل في كل شيء. راهو هذا الميبون الرخيص هذا الكلب هذا قواد الجزائر هذا راهو يتدخل في كل شيء هذا. ومع احتراماتي للشعب الجزائري، راهو ما عنديش حتى مشكلة مع الجزائرية، عندي مشكلة مع الحكومة تاعه، ومع الميبون اللي عندنا هذا القواد الطحان هذا. ولد عبد الله قش، ولد البورديل تاع عبد الله قش، ولد حي النصر. هذا اللي عندي معه مشكلة أنا. باهي. سامي الطرابلسي تفرضت عليه هذيك البلاصة، تفرضت عليك بذيك البلاصة بتوجيهات سياسية من قيس سعيد. قيس سعيد مسلط روحه على الجامعة في تونس، وفارض عليهم مدرب تونسي. ما كان تعرفوا هو عنده هذيك العقدة تاع الأمريكي والأوروبي والمسيحي واليهودي. يحب يرجع تونس، كلك يحب يرجع تونس خلافة ولا ما نعرفش عليه أنا، تاع حزب التحرير، العروبيين. قيس سعيد من جماعة العروبيين. باهي. ف كما قلت لكم،
هذا من الناس اللي يقولوا ما فماش فلوس، ما عادش يحلوا فمهم مرة أخرى. ما عادش تحرب فمك. ورا فما ناس الغريب إنه يعرفوا في الكرة ويعرفوا في الرياضة باهي، وعندهم ويوتيوبر وعندهم قنوات معروفة وعندها شعبية، ويزال يحل في فمه ويقول راهم ما عندهمش فلوس. سكر رب فمك، سكر رب فمك، ما عادش تحل فمك في رب الموضوع هذا. عندهم الفلوس. واي واحد اخر مازال يقول تونس ما فيهاش فلوس ولا، ما عادش تحل رب فمك. تونس فيها فلوس، تونس فيها فلوس، لكن فيها سراقة. فيها فلوس وفيها سراقة وفيها فساد باهي. وراكم نقول فساد مش معناها راني مع قيس سعيد باش ينظف اللغة هذيك، على خاطر ماهوش ينظف. هو كان باش ينظف قيس سعيد ينظف روحه الاول الساعة. هو الساعة يهبط من الكرسي وقتها نسموه نظف. اهبط انت الساعة من الكرسي وقتها نسموك راك بديت تنظف. باهي ميبون، باهي يا ميبون يا طحاني رخيص.